حاطا بهي بل بهاء أجملينا ثمال للأرامل واليتامى وكان لعصمة الباري مصونا حفيظ واسع خلقا وعلما ومغرم أن نطيع وأن ندينا شديد خير خلق الله طرا وخير الناس خير العالمين وأطيبهم بغير الطيب طبعا وألينهم يداه القزلين قريب ظاهر جسما ولكن عظيم باطن عنا شؤونا كثير الصمت وهاب الهدايا ومنتجب ومنتخب يقينا وروح الحق روح القدس مولا وروح القسط عند المقسطين وسعد الله سعد الخلق فخر سعيد الأولين والآخرين محرضنا على تحصيل علم بأقصى الملك بل لو كان صينا عليم عالم بحر ملب زعيم الأنبياء الغابرين صبيح ضابط سند زكي وشكار وزين الكائنين معين مخلص متضرع في عبادة ربه يبكي أنينا مؤيده ومنصور سلام ومنتصر وناصر صارخينا مبلغ حكمه مهد عزيز معززنا إمام العالمين ومغن سابق عربا غني بقلب أين منه المكثرون وبحر زاخر عين ونجم وبرقيطس وحامي المرملين وشفن ناجز متربص في أمور نالها المتربصون إمام الخير أعلى مجتبانا نقيب منتقى في المنذرين وعين العز معروف عفو لنا فرط تقدم كي يعينا ولولا سيدي ما كان كون فكان وجوده ماء معينا حوى أسماءه العليا نشيدي كمسك في المحافل طاب جونا وزنت بها النشيد فجد سعدي كدر زان أصدافا ملينا شفاعته العريضة عدة لي ومأمولي ومالي مستبينا أتحرمني شفاعته فلا لا فإني مسلم الرب يمينا نعم عاص ولكن ليس جرمي بأعظم من خوانك كي تهينا وجل الذنب لي وأجل من ذا جداك وأنت خير المجتدين فلا تفعل بنا ما نحن أهل له إلا لكم من خاسرين بل افعل ربنا ما أنت أهل له وارحم فكنت به قبينا خفي اللطف أدركني بلطف وحزبا يسمعون ويقرؤونا وصحبة مصطفانا أرتجيها بفردوس لأخدمه قطينا ورؤيتك التي تمسي نعيما سواها ما تسر الناظرين وهب للروح والريحان ربي بجنات العلا والحور عينا
وأنت الرب فارحمني فإني دعوتك مستغيثا مستعينا فيا اللهم ثبتنا ثباتا على الإسلام حتى لا نخونا وحبب كل ما ترضى إلينا ووفقنا لما